بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. مهم غادي نوريكم هاد ملتقى الطرق. الا شفنا هاد العلامة قال لك السؤال واش غنعطيو الاسبقيه اللي جايين من اليمين، نعم ام لا، اللي جاي من اليسار، نعم ام لا. واخا بالنسبة هاد العلامة croisement فيها croix، فوقاش ما غتشوفوا هاد العلامة راه عارفين باللي غادي تلقاو ملتقى الطرق موراها على بعد 150 متر خارج المدينة وداخل المدينة على بعد 50 متر. الا شفنا هاد العلامة عقلوا عليها مزيان، فيها croix كتعلم على croisement مول اليمين يدوز غير اليمين فقط. غير تشوفوا هاد العلامة ايوا استعدوا في هذاك ملتقى الطرق تعطيو الاسبقيه غير اليمين صافي. يعني قال لك نعطيو الاسبقيه اليمين نعم واليسار لا صافي، يعني جواب صحيح.